أول شي بدي أخبرك شغلة، إنه هيدي الصورة مش معمولة قبل بلبنان، عم بحكي عن لبنان، هي مش معمولة بلبنان، نحن محظوظين أصلاً to have you هلا، يعني هي صورة صعبة كتير، في عندك بوز تقريباً 8 seconds، هذه مش صورة بالنهار، هي صورة بالليل، ما بعرف قد إيه قادرة تساعدينا، بحس إنه أكيد قادرة تساعدينا. رح جرب قد ما 8 فيي. seconds، حنستعمل ضوء الفلاش حتى نجرب نخفف علينا أي شيء معقول تعمليه. هلا مطرح ما نحن في عنا كتير سورس اوف لايت هدول منهم لصالحنا، يعني هذا الضوء اللي هنيك هدول اللي ورا هودي يعني للكاميرا بتشوفك، يمكن نحن عيننا ما تشوفك مزبوط بس الكاميرا حتشوفك، اي شيء حينعمل حيبين. بدنا نجرب قد ما فينا. هلا حنبلش اكسبوجر 8 seconds. اذا لقينا الموضوع صعب شوي بركي بننقصه شوي. اوكي بس تذكري انه هذه الصورة مش معمولة قبل. انا كثير مبسوطة انه انا معكم وعم شارك بهيدي الصورة. This is the Milky Way. اكيد فيك تشوفيها بعيونك اذا شوية مع شوية اكوموداسيون او ادابتاسيون بيمشي الحال. هذا الفريم تبعنا هون. هلا انا بدي اعمل بشوية بالانس بما انه الميلكي واي على هيدي الميلة حتكوني انت واقفة على اليمين، يميني انا يعني شمالك انت، شمالك انت. بدنا نجرب نستفيد من هذا الضوء اللي هونيك اللي تحت لانه شوي هيك حلو مضوى الجبل. بس هيك. ماشي. بسكوت.